يو السلام عليكم، كي دايرين؟ صافي بخير هما دوك. اليوم جينا فيديو جديد كيف ما شفتوا في العنوان في ال miniature. المهم اليوم غادي نوريكم كيفاش تبداو المحتوى ديالكم في يوتيوب، المهم في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. كاينين بزاف ديال الشباب اللي هما عندهم واحد الافكار اللي هي زوينة، les vlogs، تحديات، شي حاجة اللي هي زوينة بزاف بغينا نديروها، عندهم فكرة ولكن ما لقاوش العوينة ولا ما لقاوش اللي غادي يوجههم اللي غادي. ولكن اليوم صراحة شنو غادي نقول لكم، صراحة الفيديو هذا ما موجد فيه حتى شي حاجة، ولكن غادي نقول لكم داكشي كامل اللي كنعرف انا، داكشي كامل غادي اللي عرفت انا اولا اللي دوزت، حيت كانت عندي la chaîne شحال هادي في 2019 وكنت غادي بها صراحة مزيان، ولكن ظروف ما توجهش ليا باش نزيد بها لقدام. كيف ما كتعرفوا باللي المحتوى اللي هو خاصك دير انت ولا انتي شي محتوى اللي هو يكون اللي كيجر المشاهدة وفي نفس الوقت كتاخد نتايا les abonnés كيتزادوا عندك. كيف ما كتعرفوا 1000 abonnés و 4000 ساعة صراحة ما سالاش باش تعرفوا، يعني هنا خاصكم تكونوا تخدموا خدمة مجهده بزاف، يعني 3 ايام في السيمانة، وصراحة كل مرة يكون عندك الجديد، فهمتي. اول حاجة بالنسبة لل matériel كاملين، ال matériel اللي هو تيكون بين قوسين رخيص بين قوسين غالي الحساب، باش تاخد كاميرا كنصور بها دابا، ميكرو، البروجيكتورات او les softbox، و PC كيفاش تمونطي. هنا كيكون تسهل عليك امور كاملة كتجمعهم في التليفون. كيف ما كتعرفوا اي واحد راه بزاف ديال الناس عندهم les abonnés بزاف وكيصوروا غير بالتليفون بلا ما ياخذوا لا كاميرا لا les softbox لا يقادو ال background، فهمتي، ما غاديش يمونطو من ال PC. يعني انا المهم ما غاديش نهرب لكم بزاف في هذا الموضوع هذا، ولكن الانسان اللي خصو يبدا يتوكل على الله ويزيد لقدام، وكل خطره يعطيها فكرة في سميتو في المسائل ديالو ولا في الخدمة ديالو. انت نجار حريفي دير فلوغات على النجاره، انت فوق اي نطاق اي حرفه صناعية او تقليدية دير فلوغات، فهمت، دير فلوغات على الشوارع، على المدينة ديالك انت كتعيش، دير reaction، عطا الله ما يدير. غير هنا الانسان خصو يعرف كيفاش يبدا. البداية كتكون صعيبة شوية، علاش؟ ما كاينش العوين، ما كاينش غادي يوجهك، ما كاينش كتعرف كيفاش تمونطي، غير ماشي غير بالتليفون كتصور به وكلشي كتعطيه الدق بعربيه تعرف بحال ما هكا كتعطيه الدق، راه ما غاديش يصبر معاك، واش فهمت؟ ماشي بحال الكاميرا اللي كتكون هي كاميرا موجهة الفيديو والتصوير هنا وهنا وهنا وهنا، كتمونط بال PC اللي هو كياخد الدق وكتصور حتى بال softbox. لكن كاين بزاف د الامور اللي هي زوينة، فهمتي، والناس بشوية بشوية. كيف ما كتعرفوا انا كنصور vlog مثلا بالتليفون، كاينين احد ال applications اللي هي زوينة حتى هي وكي ما فيهاش ماشي شي حاجة، ولكن VN صراحة l'application زوين، كاينه في App Store وفي Play Store، اللي كتكون هي مزوينة بزاف، كتعاونك في transition ما بين فيديو وفيديو، تخدي في intro تم في l'application، صراحة زوينة ما بيهاش، كتعطي les effets كامل اللي بغيتي نتايا، وكتصور بالزوينه، كتصور حتى بال 4K بالنسبة للفيديو، حيت بالنسبة للفيديو باش انت باش تصور شي ولا بال QHD ولا Full HD ولا فهمتيني، يعني كتكون عندك نتايا واحد الحاجة اللي هي quand même، يعني نتايا ستوريات، مثلا الميكروفون، كاين الميكروفون اللي هما sans fil كيخدموا الايفون Type-C، كاين كيف ما كتعرفوها هو صراحة السمية ديالو والله ما عارفه، ولكن خديتو عجبني، كنت بهم ستوريات، ما رشقاش لي نصور بالكاميرا، كنصور غير بالتليفون، يعني هكايا كاميرا ديشارجات نسيت ما شارجيتهاش نقدر نخدم به. فيه صراحة ال port ديال ال Type-C كيف ما كتشوفوا، فيه port ديال ال Type-C، فيه port ديال الايفون و port ديال ال jack كيف ما كتعرفوا. كاين les GoPro عاوتاني، GoPro، كاين ال GoPro Black ال 11، يعني كاينين بزاف د الامور بزاف د الحوايج الانسان هو اللي خاصو يبدا، خاصو يزيد به القدام كيف ما كتعرفوا. كاين مثلا هذا. هذا كيوجه ديال التليفون للكاميرا صافي، تيكون فيه سميتو هذا à part على بويا MM1 بويا، فرق كبير ما بين هذا شوية زايد نغزه، هذا كياخد الصوت ديالك نتايا بالضبط، لا الصوت كياخد الصوت اللي قريب ليه اكثر من اللي بعيد. فرق كبير ما بينه وبين البويا صراحة. هذا شريته من واحد ال site، المهم زوين بزاف، كيعاونني حتى في الخدمة ديالي حيت انا فوتوغراف كيف ما كتعرفوا. صافي هادشي اللي كاين. بالنسبة لل trépied، trépied الدراري كيف ما كتعرفوا trépied خاصها تكون عادية، ماشي تاخذ نتا شي حاجة تكون واو واعرة 200 درهم ولا 250، خذ شي حاجة اللي عادية اللي قد الحال كيف ما كتعرفوا. انت قاضي غرض كيف ما كتعرفوا، قاضي غرض. هانتوما مشي vlog ديالك مونطي تما بوستي، غتبقى غير حاجة وحده اللي هي miniature، اللي هي صراحة صعيب الحال شوية. كاين بزاف، كاين داك PicsArt، كاين فهمتي، ولكن ما يكونش بحال ال PC غادي تخدم به فوتوشوب ولا شي logiciel اخر كاين اللي شبيه ديال الفوتوشوب في ال PC. يعني كتلقى واحد ارتاح، كترتاح في المونتاج ديالك، كترتاح في المسائل ديالك كاملة بالنطاق ديال التصوير وديال فهمتوني. يعني انسان خاصو غير يبدا ويتوكل على الله، وهادشي راه كاين اللي يديرها خدمة كيف ما كتعرفوا. الناس اللي عندهم les abonnés بزاف 200 K بزاف، مشاهدات طالعين كيزيد، يعني هذه هي الخدمة ديالو، حيت ما عندوش حاجة اخرى من غير هاد الخدمة هادي. صافي هادشي اللي كاين. كنتمنى الانسان غادي لكم ان شاء الله من القدام غادي نصور لكم بال S9 وشوفوا les qualités ديالها، كتصور بال 4K وكل مونطي بالتليفون تمتم في بلاصة كتموت السق كما تيقول المثال به فيه، فهمتوا هادشي اللي كاين. المهم اول ما كتشوفني ما تنساش دير subscribe، تابونا في هاد la chaîne هادي باش تزيد لقدام. غادي نحاول ندير لكم شي vlog بالتليفون، نحاول نشوف كيفاش ندير لكم بالتليفون، وفي نفس الوقت غادي نحاول ندير محتوى كامل بالتليفون ونشوفوا كيفاش ال plan ديالهم. وهنا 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 كاينين بزاف الامور، صمتوا لكم بزاف. كان معكم ايوب الحياة، نشوفكم في الفيديو الجاي. غادي نبان لكم صراحة باش تعرفوا، صراحة غير باش تعرفوا هاد الفيديو هذا والله ما موجد فيه، والله ما موجد فيه حتى شي حاجة. انا ما كاتب لا سكريبت، ما كاتب والو، جيت على الكاميرا خدمت المايك باش كنهضر هادشي اللي كاين، داكشي عارفوا ولا نتي نقولو. نقدر نكونش نشرح لكم مزيان، ولكن راه غير اهم حاجة غير ال message يوصل لكم، هذا هو الاهم حاجة بالنسبة لي انايا. المهم ال message وصل، تقاتلوا اي حاجة باش ديروها في ال site web المغربي، باش الانسان كيعرف يكتب يقول يدوي ب l'anglais، راه طلع ميدير طلع ميدير. تريسهم تشكركم بزاف، كان معكم ايوب الحياة، نشوفكم في الفيديو الجاي. تهلاو تهلاو.